كان خلاص خلاص لا تقدري نفسك ولا يضيق خلقك خلاص بس سدت نفسي اصلا انت خلاص يلا لا تسكت زين يلا ولا شلون خلينا نغير الموضوع اي احسن عبالي شيء حلو اي تغزل فيني على الاقل يعني الو هلا يما هلا حبيبتي ولهت عليك يما شلونك لا ما فيني شيء بس انا بالمستشفى انا بروحي يما وخايفه خذوا مني عينات وقالوا لي ننطر النتيجه متى تطلع وبعدها يقرر الدكتور إيه خلوني بالمستشفى علشان يعقمون الجروح وينظفونهم لا تحاتيني يما ما فيني إلا العافية اسمعيني يما حبيبتي هذا رقمي سيفي عندك عمي أتوقع أنه بالفندق لا مسكين تعب معاي اليوم وايد المهم دير بالك على نفسك دير بالك على اخواني اكلمك ان شاء الله مع السلامه لا اخي لا قد ما تبرر ما راح يمرقوا علي العتب على قد المحبه بدر ما انت بدري شو بك تغيرت عفا انا اتغير عليك حبيبي انت بس لو تعطيني مجال لفهمك لك انت لما كنت تعوزني كنت اركض وراك راكد عرفني طالع اصغرتها في 100 مشكله فوق راسي يا زلمه ما تلفنت لي ما طمنت علي ما سمعت صوتك لا الله عليك حتى ما اعطيني مجال ادافع عن نفسي شنو مو من حقي بلا بلا من حق مشكلتي انه ما بزعل منك انا ده مو زعلان مني عيل اسمع يا زلمه قد ما حكيت عنك لاهلي صاروا يحبوك اكثر مني انا وفيلي اليوم امي بتطلع فيي بتقول لي اذا بتجي بلا بدر بكسر لك اجريك الله يخليهم لك ان شاء الله بس الله يهداك معطيني مجال تحكي وايد تتحشى ذبحتنا ما بيقدر لك الا ابو ارز انت خلاص حبيبي من اليوم رايح بعد ما راح نشوف ابو ارز ما بشي هذا ما تقول لي مات كمان